السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا من جديد في قناتي سالي's كيتشن. النهاردة بقى نعمل التومية السوري بكل تكاتها وكل أسرارها، وسهلة وبسيطة وأقل من 5 دقايق هنقدر نعملها بكل سهولة. قبل ما أبدأ الفيديو بتاعي ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب، وكمان تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. تعالوا بقى نعمل التومية الكريمية الهايلة دي ونشوف المقادير. طاسة فاضية على النار وهنحط 1.5 كوباية من المية، وكمان عليهم 3 معالق من النشا، يعني بمعدل كل كوباية مية بنحتاج لها معلقتين نشا كبار. فهنا احتاجت ال3 معالق من النشا كبار على 1.5 كوباية من المية. بعد كده هنقلبهم كويس جدا على البارد ونولع النار، وعلى نار هادية جدا هنفضل نقلب المكونات دي كده مع بعض، وهيبدأوا ان هما يربطوا واحدة واحدة. بالظبط بعد 2-3 دقايق هنلاقي القوام بدأ يتماسك ويكون كده. فقبل ما يكون شوية جيلاتيني لازم ان احنا نقلب كويس جدا علشان ما يتكتلش، وفي نفس الوقت يكون كريمي وشفاف. بصوا ازاي نجاح الوصفة دي انه التقليب المستمر خلاها كريمي جدا، نشا ومية من غير كلكعة من غير تكتلات، بجد هايلة. بعد كده فضيتها بقى في طبق فاضي علشان تبدأ تبرد. حابة تحطيها في التلاجة غطيها بأي كيس أو ستريتش راب، وهيكون هو ده شكلها بالظبط بعد نص ساعة تقريبا. بردت جدا. وبعد كده بقى حطيت المهلبية المتماسكة دي، احنا هنا في مصر بنقول عليها مهلبية أو قشطة. حطيناها في دورق الخلاط، وبعد كده عليها بقى معلقة كبيرة من المايونيز ومعلقة من الخل، والمايونيز هنا عشان بس يعزز الطعم شوية. وبعد كده ربع معلقة من الملح ورشة فلفل أسمر صغيرة لا تذكر. وبعد كده نبدأ إن احنا نخلط المكونات دي مع بعض. طيب إيه بديل المايونيز؟ ممكن نحط 2-3 معلقة زبادي، أو نستعمل الحليب أو اللبن زي ما بنقول. وهنا بقى نص كوباية من الزيت، نزلت عليهم دفعة واحدة كده وهو بيتضرب. هنبدأ إن احنا نضرب الخليط، بصوا ازاي لونه هيبدأ إن هو يفتح. وكمان عليهم بقى 3-4 فصوص توم مفرومين، أنا كان عندي التوم في الفريزر. بعد كده هنوقف الخلاط، وبعد كده نقلب كويس جدا وننزل الأطراف علشان الخليط كله يكون كريمي. لو حسيتي ان هو تقيل شوية تبدأي تحطي ربع كوباية من اللبن، او ممكن تقدري تضيفي مية. لو مش موجود الحليب عادي جدا هتحل محل الحليب، مفيش مشكلة. وهنا حسيت ان الخليط تقيل شوية فحبيت ان انا اخفه، يعني كده المعدل اللي انا استخدمته كله على بعضه نص كوباية من الحليب او اللبن زي ما بنقول. وبعد كده معلقة من عصير الليمون، يعني عصرة نص ليمونة كاملة لو هي ليمونة متوسطة. وبعد كده هنبدأ ان احنا نصب الخليط عندنا في البولة الفاضية، بولة التقديم. بصوا ازاي الخليط كريمي جدا هايل، مفهوش اي كلكعة ولا تكتلات، بجد رائع. مش قادرة اوصف لكم ازاي ريحته. اكيد بقى كل الكلام ده والطعم هيبان مع الوجبات اللي هنبدأ ان احنا ناكلها معاه. بصوا ازاي كريمي، حبيت اوضح لكم شكله اكتر بالمعلقة. التومية بقى نقدر ناكلها مع المحاشي أو وصفات الشاورما بأنواعها. تقدروا تاكلوها مع ورق العنب عادي. حاجات كتير نقدر ناكل معاها التومية. حتى زي الفراخ المشوية أو الكفتة، أي نوع من أنواع المشويات كمان. وصفة سهلة وبسيطة ما أخدتش وقت كتير. أتمنى يا رب وصفتي النهاردة تكون عجبتكم. ولو الوصفة عجبتكم ما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب، وكمان تفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. ودلوقتي بس أقدر أقول لكم لمزيد من الوصفات تابعوني على قناتي سيلي's كيتشن، وبالهنا والشفا. باي باي.